والآن أعزائي المستمعين معنا على الموجة المتوسطة وطولها أطول من الموجة البلدية 1.188 كيلو هرتز، نستمع إلى سلمى في آخر أعمالها وترافقها المجموعة التابعة للعقل زينة. آنسة سلمى تفضلي. سلمى، je vous présente سلمى، viens. Merci merci merci. هيدي الغنية هي مأخوذة عن دقة اسمها Fleur Elise. أيوة. أنا سويتها بالعربي وسميتها Fleur Libanaise. اسمع يا عين. خفنا رجع طلع ما في شي، فكرنا شي داري ماشي، وسوستونا والله عمشي، كأنه شي يعني شي شي. خفنا رجع طلع ما في شي، فكرنا شي داري ماشي، وسوستونا والله عمشي، كأنه شي يعني شي شي شي، يعني شي مهم بالأرض الأم ما رح بيتم ولا بيحصل شي. خفنا رجع طلع ما في شي، فكرنا شي داري ماشي، وسوستونا والله عمشي، كأنه شي يعني شي شي. ما كان عالبال شغلة هالبال نفس الموال إذا في شي. خفنا رجع طلع ما في شي، فكرنا شي داري ماشي، وسوستونا والله عمشي، كأنه شي يعني شي شي. فعلا يعني كما استمعنا هلا، كما استمعنا أنساتي أنساتي سيداتي إلى سادتي إلى يعني أغنية شي شي، وهي أغنية من آخر أعمال الست سلمى النجمة المتألقة، واللي بحب طمنكم، بحب طمن المستمعات والمستمعات الأعزاء إنه الأغنية ستكون قريبا في الأسواق. هاي المفاجأة الكبيرة، ما هيك؟ ما هيك ست سلمى؟ أيوة، عندي مجموعة كبيرة هيك. في عندي أغنية اسمها البراد اليوناني. أوه. هاي كمان بتصور رح تنال استحسان الجمهور، وإن شاء الله. إن شاء الله يا رب.